أيمتى رح تخلص شغل؟ يلا شوي وبخلص شغل، بس ليش عم تسأليني؟ اشتقتيلي؟ هو ايه، بس كنت حابة اقلك شغلة. شوفي. أنا مخنوقة وخايفة. ليش، من شو خايفة؟ لأنه بحبك كتير وما بقدر أعيش من دونك. أنت من محافظة تانية وخايفة أهلي ما يرضوا، لأنه هن بدهم ياني كون جنبهم، وأنت كمان أهلك نفس الحكاية. أنا خايفة تتركني وتبعد عني. اتركك شو؟ انت مجنونة شي؟ لك انا ما فيني اعيش من دونك وما رح اتركك، ورح حاول مرة وتنتين وثلاثة وأربعة وخمسة لآخر دقيقة بعمري، ورح آخدك ومستحيل فكر إنه أتركك. يعني أنت ما رح تستسلم وتتركني بالآخر؟ لو استسلمت ما رح أتركك لو رح موت. بعيد الشر عنك يا حبيبي، لعاد تحكي هيك. أنا بحبك كثير ورح أتحدى العالم كله والدنيا كلها وما بعد عنك، خلص أنت إلي وبس. أنا بحبك كثير وما بدي حدا غيرك بالدنيا كلها، ولا بقدر أتخيل حدا غيرك. والله العظيم بحبك كثير، أنت أحلى شي صار معي بهالدنيا، وبتمنى تكمل معنا للآخر، لأنه عن جد ما بقدر أعيش من دونك. أنت حياتي كلها. وأنت حياتي كلها وروحي والدنيا كلياتها، وبحبك بموت فيكي كمان. لك أنا بعشقك، بحبك.